السلام عليكم الأصدقاء. اليوم غادي نبداو الامتحان الوطني الموحد للبكالوريا الدورة العادية 2016 ديال مادة المحاسبة، شعبة علوم الاقتصاد والتدبير، مسلك العلوم الاقتصادية. دونك اليوم غادي اورينتيو شوية الكونطابيليتي. كنا بدينا في هذوك 2018 2019 ديال ليكونومي جينيرال، غادي نكملوهم حتى هما. غادي نبداو اون باراليل الكونطابيليتي، نقدروا نبداو اون باراليل مادة أخرى، ونقدروا نبداو دوطخ شوز. دونك اليوم غادي نديرو ديال 2016 كأول حاجة. فغادي نخدموا الدوسيي 1 بالنسبه للسيونس سيونس ايكونوميك، هما هادو. بالنسبه لسيونس جيستيون كونطابل راه بحال غير يعني هادشي اللي غادي نخدم في الدوسيي 1 طرافو دانفونتير نتوما راه عندكم، غير كيكونوا زايدين عندهم هما شويه ديال داك الماسفين، ياك كيكون عندهم زايد الماسفين وكتكون عندهم زايده كونطا اناليتيك. هذا هو الاختلاف. اما هادشي بحال يعني الا جيتي هنايا غادي تستافد حتى نتايا. دونك بالنسبه غادي نبداو الاسئله. صافي لي دوكيمون هما هادوك. جبدوا معاكم عافاكم لي دوكيمون. ضروري خاصكم تتبعوا معايا من لي دوكيمون. دونك هنايا السؤال الاول قال لك ديتيرميني لا فالور دونطري دو ماتيريال انفورماتيك اوردي 2. دونك اوردي 2 كيف ما كتشوفوا هنايا عندنا فين هو اوردي 2. هنايا ما فيهش لا فالور اونطري. لا فالور اونطري المونك هنايا في الطابلو. دونك خصنا نخرجوها. دابا كي غادي نديرو نخرجوها، اولا الماتيريال انفورماتيك كاينين جوج، كاينين دو ماتيريال انفورماتيك. كاين الماتيريال انفورماتيك اوردي 1 وكاين الماتيريال انفورماتيك اوردي 2. الكيميل دامورتيسمون عندهم واحد. كيف ما كتعرفوا هذه افون انفونتير 31 12 2014. و اوردي 1 قال لك اي سي دي ما نحتاجوش دابا. دونك اول حاجه غادي نديرو اشنا هو، قال لك لا فالور دونطري. كيف ما كتعرفوا الكيميل دامورتيسمون كيساوي لا فالور دونطري فوا لو طو فوا ان سور 12، ان سور 12. دابا ما عندناش الفالور دونطري، دونك غادي نخرجوا الكيميل دامورتيسمون. قاعده غادي تخرج كيميل دامورتيسمون، دونك غادي تخرج 64000. وغادي نزيدوا هادو مع بعضياتهم، غادي نديروا واحد لا كومبينيزون ما بين هادو. دونك غادي تجي 64000 كتساوي 50000 فوا 20%. علاش 20%؟ حيت عندنا هنايا 5 كيف ما كتعرفوا 100 سور لا دوغي دو في كتعطيك لو طو. دونك 100 سور 5 غتعطيك 20%. الوغ فوا ان اللي هي غادي نبداو من 2011. عندنا 2011 فيه 3 شهور، 10 و11 و12. 2012 فيه 12 شهر هي 15. 2013 فيه 12 شهر هي 27. و2014 فيه 12 شهر هي 39. دونك غادي تخرج لنا 50000 فوا 20% على فوا 39 على 12 زائد لا فالور دونطري لي مونكونت فوا 20% عاوتاني فوا اجي نحسبو هنايا. غادي تجي هنايا 6 شهور 7 8 9 10 11 12 هي 6 شهور في 2013. 2014 12 شهر 6 زائد 12 هي 18. دونك غادي تجي زائد في او فوا 20% فوا 18 على 12. المود دامورتيسمون دونك كونستون، دونك ما عندنا حتى شي مشكل. دونك هذه غادي تجي في الاخر 64000 كتساوي 50000. ها هي هنايا كتساوي 50000 فوا 20% فوا 39 على 12 زائد لا فالور دوريجين ولا لا فالور دونطري فوا 20% فوا 18 سور 12 كتساوي 64000. الا مني غادي تخرج دابا وغادي تحسب لا فالور دونطري، غادي تدخل الكيمول دامورتيسمون هنايا. هذه غادي تحسبها عادي ما فيهاش شي مجهول. غادي تخرج لك لا فالور دونطري كتساوي 105000. وانت خديتي 3 نقاط ونص ديالك. الوغ السؤال الثاني كيقول بي calculer les dotations aux amortissements de l'exercice 2015. الوغ غادي نطلعوا هنايا. هذا اللي بقى لنا من السؤال الاول. ليكزيرسيس 2015 قال لك لي دوطاسيون اوز امورتيسمون. يعني هنايا اصلا هذا هو الدوكيمون اللي عندنا فيه لي زامورتيسمون كاملين. عندنا لي فري دوغمونطاسيون دو كابيتال وماتيريال انفورماتيك. صافي كتعرفوا لي فري كاملين كيتحسبوا بلي زاني. دونك كنديروا في او فوا تي نيشان. دونك 5 هنايا 2015 كامله. دونك غادي نديروا 46000 فوا 20%. صافي 46000 فوا 20% وغادي تحسب المجموع. بالنسبه للماتيريال انفورماتيك فيه جوج، فيه اوردي 1 و اوردي 2. اوردي 1 غادي دير في او فوا تي حتى هي، ياك حيت 2015 غتجي 12 سور 12 دونك ماشي مشكل. ولكن هنايا غادي تحطي عندنا اي سي دي لو 3 9 2015. دونك اوردي 1 خصنا نحبسو حد 9، ماشي نديرو 12 على 12، غادي نديرو 9 سور 12. دونك غادي نديرو اوردي 1 كيساوي لا دوطاسيون ديالو في 2015 هي 50000 فوا 20% فوا 9 سور 12. اوكي. دونك من بعد اوردي 2
غادي نشدو حتى هو الفالور دونطري ديالو اللي حسبناها خرجت لنا 105000. دونك 105000 كتبوا معايا هادشي باش بما امكن انكم حيت ضروري كتبقى ترجع للكيستيون اللي قبل. دونك 105000 هنايا فوا 20% بوحده، دونك حتى هي في او فوا تي، حيت هنايا 2015 ما مقيوساش، عندنا 5 كون باقي بزاف، ما كاين لا سيسيون لا والو، دونك غتجي في او فوا تي فوا 12 سور 12 اللي هي في او فوا تي نيشان. ها انتم كيف كتشوفوا هنا دوطاسيون دي فري دوغمونطاسيون دي كابيتال 46000 في 20% خرجت 9200. دوطاسيون دي ماتيريال انفورماتيك كتجمعهم بجوج، اور دي 1 كيف ما قلنا 50000 في 20 في 9 على 12 غتخرج 7500، اور دي 2 105000 اللي حسبناها هنايا فوا 20% بوحدها كتساوي 21500. ملي غتجمعهم مع بعضياتهم غادي تخرج 28500. حيت الصراحه ما خصناش نونغوجيستريو هادو في لا كونطابيليزاسيون، بل كندخلو هذا دونك حيت ما غاديش نكتبو في لا كونطابيليزاسيون اور دي 1 ولا اور دي 2، غادي نكتبو نيشان امورتيسمون دو ماتيريال انفورماتيك اللي داخل في لي زيموبيليزاسيون كوربوريل. الوغ بالنسبه للسؤال الثاني قال لك باسي او جورنال لي زيكريتور ريلاتيف او دوتاسيون او زامورتيسمون دو ليكزيرسيس 2015. دونك بالنسبه لليكريتور سي سامبل، غادي نستعنوا غير بهذا الاول. فكيف ما درنا هنايا اونغيسترينا 9200 في لي دوطاسيون دي فري دوغمونطاسيون دي كابيتال. كتعرفوا لي فري دوغمونطاسيون دي كابيتال داخلين في لي زيموبيليزاسيون اون نون فالور، دونك غادي نديرو 61,91 dotation d'exploitation aux amortissements des immobilisations en non-valeur غادي دير هنايا 9200. الوغ في الثانيه غادي دير 61,93 dotation d'exploitation aux amortissements des immobilisations corporelles كيف ما قلنا ماتيريال انفورماتيك داخل في لي زيموبيليزاسيون داخل لي زيموبيليزاسيون كوربوريل. ومن بعد كدير لي زامورتيسمون، لامورتيسمون الاول ديال لي فري دوغمونطاسيون دي كابيتال، ولامورتيسمون ديال ماتيريال انفورماتيك، كل واحد كتونغيستري فيه 9200 والمجموع ديال هادو بجوج 28500. باسون على كيستيون بي، قالك على سورتي دو ماتيريال انفورماتيك اور دي ان سي دي حتى هو غدير عليه ليكريتور ريلاتيف، وقالك جوستيفيي باغ لي كالكول. ملي كيقولك جوستيفيي باغ لي كالكول كيقولك جوج حوايج، الكيميل دامورتيسمون منين جبتيه ولا فالور نيت دامورتيسمون منين جبتيها، ضروري خاصك تبينهم باش تاخذ واحد نص نقطه عليه. دونك كيف ما شفنا هنايا بلاتي نطلعوا هنايا، فعندنا بعدا اول حاجه كنحتاجو في السيسيون كيف ما كنقولوا كان اونغيستريو. هذه هي الاولى، هي هنايا ماتيريال انفورماتيك هي اللي غادي نونغيستريوها الاولى، غادي نونغيستريو فيها لا فالور دونطري. لا فالور دونطري عندنا هي 50000 ها هي، دونك 50000 هنايا. من بعد غادي نديرو لامورتيسمون دو ماتيريال انفورماتيك. كيف ما كتعرفوا الكيميل دامورتيسمون نحسبوه بالطريقه العاديه نيت، يعني من لا دات دونطري حتى لا دات سيسيون، ولكن كاينه واحد الطريقه اسهل. كيف ما كتشوف هنايا حنا حسبنا ديجا من لا دات دونطري ديالو حتى لا دات 2015 افون انفونتير، دونك حبسنا حد لو 12 2014. الوغ شحال بقى لو 9 2015؟ بقاو 9 موا، دونك 39 زائد 9 غادي تعطيك 48. دونك بلا ما تعذب راسك وتمشي تكتب هنايا، غير هنايا غادي تلقى 39 زائد 9 هي 48، طريقه اسهل بكثير. دونك غادي ديرها. دونك شحال خرجت لنا 50000 قلنا ياك، فوا لو طول اللي هو 20% معروف فوا 48 سور 12 خرجت 40000. دونك غادي تكتب هنايا 40000 وغتجيستيفيها باغ لي كالكول. هي راه كتاخذ عليها نقاط بزاف، غادي تجيستيفيها باغ لي كالكول. ومن بعد غادي تبقى على فالور نيت دامورتيسمون. لا فالور نيت دامورتيسمون تو سامبلومون كتشد لا فالور دونطري كتنقص منها الكيميل كتعطيك لا فالور نيت دامورتيسمون. هنايا 50000 ناقص 40000 كتعطيك 10000. ملاحظه الا خرجت لك لا فيرغول راه عندك الحساب غلط، اوكي؟ ما كاينش لا فيرغول في الناسيونال. ندوزو السؤال سي، قال لك passer au journal les écritures au retrait des frais d'augmentation du capital. كتعرفوا بلي لو روتري كيدار لهادوك لي زيموبيليزاسيون اون نون فالور. لي موبيليزاسيون اون نون فالور ملي كيتسالى ليها ملي كتولي توتالمون امورتيسابل خصنا ضروري اونغيستريو ليها واحد لو روتري. كيف ما كتشوفوا هنايا لي فري دوغمونطاسيون دو كابيتال لا فالور دونطري لا دات دونطري ديالهم كانت في 2011 ها هي 6 7 2011. ما كنحسبوش حنايا الشهوره في لي زيموبيليزاسيون اون نون فالور، كنحسبوا غير الاعوام. دونك 2011 حسبوا معايا 2012 13 14 15 5 سنين الديغي دو في ديالو 5 سنين، دونك غادي تسالف 2015 فعلا. دونك خاصنا اونغيستريو ليه لو روتري ديالو في 2015.
واخا ما يطلبوها بعض المرات ما كيطلبوهاش حيت كتكون ماشي في نفس ليكزيرسيس فين غدير لو غوتخي، ضروري خاصك دير لو غوتخي. اما الا كان لو غوتخي مورا داك ليكزيرسيس اللي طالبين منك ما ديروش، اما الا كان في الوسط ديال ليكزيرسيس خاصك ضروري ديرو باش ما تطيحش في البياج. الوغ هنايا لا كونطابيليزاسيون ديالو ساهله بزاف، لونغيسترومون ديالو ساهل بزاف. كنديرو امورتيسمون ديال ديك لي موبيليزاسيون اون نون فالور، دونك غادي نكتبو امورتيسمون دي فري دوغمونطاسيون دو كابيتال، من بعد كتحط سميتو نيت فري دوغمونطاسيون دو كابيتال باش تانوليه. انولينا 46000 اللي هي لا دات دونطري، انولينا 46000 اللي هي لا دات دونطري. الوغ كنكتبو غوتخي في الليبيلي غوتخي دي فري دوغمونطاسيون دو كابيتال. الوغ ندوزو للسؤال الثالث. السؤال الثالث فيه ا و بي. ا قال لك طابلو دي زيموبيليزاسيون اوتر كو فينونسيير. غادي نمشيو لانيكس نيميرو 1 باج نيميرو 4. غادي نمشيو لانيكس نيميرو 1 باج نيميرو 4. اكيد على حساب لي زيموبيليزاسيون، دونك غادي نخليو عندنا دوكيمون 1 غادي نحتاجوه، وها هي لانيكس هنايا. فكيف ما كتعرفوا طابلو دي زيموبيليزاسيون كتكون فيه المونطون بريت ديبي ديكزيرسيس، من بعد لوغمونطاسيون، من بعد ديمينيسيون، من بعد مونطون بريت فان ديكزيرسيس. هذا واحد، هذا جوج، هذا ثلاثه، وهذا هو الرابعه. الوغ بالنسبه هنايا لا ناتور كنحطوا لي زيموبيليزاسيون نون فالور، كنحطوا لي زيموبيليزاسيون كوربوريل انكوربوريل، سوا اللي عندنا هنايا هما لي زيموبيليزاسيون نون فالور و كوربوريل. لي زيموبيليزاسيون نون فالور فيهم لي فري بريليمينير، لي فري دوغمونطاسيون دو كابيتال كيكونوا داخلين في لي فري بريليمينير. ما خاصكش تكتب فري دوغمونطاسيون دو كابيتال، بل خاصك تكتب هادوك لي بوست اللي عندك تماك وعلى حساب لي كونت اللي كاينين في الدوكيمون. الوغ غادي نكتبوا فري بريليمينير تماك. فري بريليمينير شحال؟ 46000 بالنسبه للفالور دونطري ديالهم. ها هي كتبناها هنايا، فالور دونطري هي المونطون بريت ديبي ديكزيرسيس كتساوي 46000. من بعد واش كاين شي اوغمونطاسيون؟ ما كاينش اصلا. لاكيزيسيون ما درناش حنايا كيف ما كتشوف هنا ليكزيرسيس 2015 ما شريناش شي حاجه في 2015، ما برودويناش، ما فيغيناش، دونك حتى شي حاجه ما كاينه، حتى شي اكسيون ديال لوغمونطاسيون ولا ديال لاكيزيسيون ما كاينه في 2015. حتى هذاك الشيء اللي شريناه في ديبي ديكزيرسيس، هذا شريناه في 2011 وهذا ما نعرف في 2013 ولا ما نعرف، دونك قبل 2015. دونك كلشي كيتكتب في مونطون ديبي ديكزيرسيس. الا كانت شي اكيزيسيون في 2015 هي فين كان اونغوجيستريوها، دونك الزياده ما كاينه. ندوزو للديمينيسيون، واش كاين شي نقصان ولا لا؟ سيسيون كاينه ولا لا؟ كاينه سيسيون في 2015. علاش؟ هنايا الا رجعتي للدوكيمون غادي تلقى اوردي 1 اي سي دي لو 3 9 2015. دونك غادي نحطوا لا فالور دونطري ديالو اللي هي 50000، غادي تحطها تماك هنايا. ها هي 50000 لا دات دونطري ديالو هي الفالور سيسيون اللي كتحط هنايا. من بعد واش كاين شي غوتخي ولا لا؟ كاين غوتخي حيت تسالا لي فري بريليمينير كيف ما قلنا دخلوا في 2011، دونك غادي تسالاو في 2015. ملي غادي نتسالاو في 2015 غادي تحط لا فالور دونطري ديالو نيت اللي انوليناها ديجا في هنايا، انوليناها ديجا غادي تحطها 46000. من بعد كاينه ما كاينش فيرمون، كاينه مونطون بريت فان ديكزيرسيس. شنو هو مونطون بريت فان ديكزيرسيس؟ هو المونطون بريت ديبي ديكزيرسيس كتزيد عليه لوغمونطاسيون الا كانت شي زياده، كتنقص منه الديمينيسيون الا كان شي نقصان، كيعطيك هذا. يعني 1 زائد 2 زائد 3 1 زائد 2 ناقص 3 كيعطيك 4 اللي هو مونطون بريت فان ديكزيرسيس. اتونسيون هنايا ملي تكون عندكم زياده بحالها بحال النقصان، دونك 46000 زائد 0 ناقص 46000 ما غاديش تحط زيرو، غادي تحط تيغي هنايا. اتونسيون تحط زيرو، حط تيغي. من بعد موبيليي ماتيريال دو بيرو اي اميناجمون ديفير. شنو قلنا هنايا؟ 155. علاش؟ حيت جمعنا 50000 مع 105000 عطاتنا 155000 لا فالور دونطري ديالهم بجوج. كاينه شي اكيزيسيون؟ ما كايناش. اوغمونطاسيون كامله؟ ما كايناش. ديمينيسيون كاينه واحد لا سيسيون ديال اوردي 1، دونك هذيك 155000 غنغوترونشيو منها ل 50000 حيت تباعت في 2015 اكزاكتومون في لو 3 9 2015. دونك مونطون بريت فان ديكزيرسيس غادي نشدو 155000 غادي نقصو منه الفالور دونطري دو ماتيريال سي دي غادي تعطيك 105000. 155 ناقص 50 هي 105. وكنكونوا سالينا المونطون بريت فان ديكزيرسيس، كنكونوا سالينا لو طابلو دي موبيليزاسيون اوتر كو فينونسيير. دونك بالنسبه للسؤال بي قالوا لنا طابلو دي زامورتيسمون حتى هو نعمروه. كاين في لانيكس 2 باج 4. ها هي لانيكس 2 باج 4 هنايا.
الطابلو دامورتيسمون حتى هو كيشبه شويه لهذا الطابلو، نفس لا ستركتور تقريبا. دونك اول حاجه عندنا لي فري بريليمينير والموبيليي ماتيريال دو بيرو و اميناجمون ديفير. كيمول ديبي ديكزيرسيس. هذاك الكيمول ديبي ديكزيرسيس اشنو كيعني باننا هذوك لي ماتيريال الكيميل ديالهم قبل 2015. غادي نشوفوا هنايا واش كاين فعلا شي كيميل قبل 2015. سي فغي غادي نلقاو باللي كاينين بجوجهم ديال 2000 قبل 2015. هذا 36800 قبل 2015 هانتوما كتشوفوا افونتير دونك حدو 2014، وهذا 64000 حتى هو قبل 2015. دونك غادي نحطوهم هنايا كفالور انيسيال 36000 و 64000. غادي نمشيو للدوطاسيون دو ليكزيرسيس. دوطاسيون دو ليكزيرسيس شتيها دو ليكزيرسيس يعني ديال ليكزيرسيس 2015. الا كانت شي دوطاسيون اخرى قبل من ديال 2015 ما كتحسبش، كتحسب غير لي دوطاسيون اللي داخلين في العام ديال 2015 على عكس الكيميل ديبي ديكزيرسيس. غادي نشوف واش كاينين دي دوطاسيون في 2015. الا طلعنا هنايا لي كيستيون اللي في ليكزيرسيس غادي نلقاو باللي كاينين دوطاسيون. ها هما دوطاسيون او زامورتيسمون دو ليكزيرسيس 2015 عطاتنا 9200 في الاولى، و الماتيريال انفورماتيك 28500. دونك غادي نونغيستريو هاد الجوج، ها هما اونغيستريناهم هنايا 9200 و 28500. بالنسبه لي زامورتيسمون سور ايموبيليزاسيون سورتي، كتعرفوا لا سورتي كتكون بجوج حوايج، يا غوتري يا سيسيون. كاين واحد الغوتري، كاين غوتري ديال لي زيموبيليزاسيون اون نون فالور ديال الفري بريليمينير اللي سميتو فري دوغمونطاسيون دو كابيتال. ها هي امورتيسمون دي فري دوغمونطاسيون دو كابيتال. هاد لو كونت هذا هو اللي غادي تكوبي تماك 46000 حيت قال لك هنايا امورتيسمون. دونك ها لامورتيسمون ديالو هو 46000. غادي ندوزو واش لي موبيليي ماتيريال دو بيرو يا اميناجمون ديفير واش درنا لهم ان امورتيسمون في لا سورتي ديالهم. كانت واحد لا سيسيون ان دي دو ماتيريال انفورماتيك، دونك كان واحد لامورتيسمون في لا سيسيون. غادي نمشيو بكل بساطه لونغيسترومون ديال لا سيسيون. غادي نلقاو واحد لامورتيسمون هنايا ها هو اونغيسترا في لا سيسيون اللي هو ديال الماتيريال انفورماتيك اور دي 1. دونك هاد 40000 حتى هي غادي نحطوها تما. هاي كما كتشوفوا هنايا حطينا 46000 وحطينا 40000. من بعد الكيميل دامورتيسمون فان ديكزيرسيس نفس البلان. كتشد الكيميل ديبي ديكزيرسيس كتزيد عليه الدوطاسيون دو ليكزيرسيس. ماتيماتيكمون الا شدينا الكيميل ديبي ديكزيرسيس لوجيكمون وزدنا عليه الدوطاسيون دو ليكزيرسيس اش غادي يعطينا؟ غادي يعطينا الكيميل دو ليكزيرسيس يعني الكيميل ديال 2015. كنقصوا منه لي ماتيريال سي دي. دونك لي زامورتيسمون ديال لي ماتيريال ماشي غير سي دي، لي ماتيريال سورتي لي زيموبيليزاسيون سورتي اللي هو 46000 و 40000. دونك غادي نشدو هنايا 36800 غادي نزيدو عليها 9200 غادي نقصوا منها 46000. هنايا غادي تجينا 46000 ناقص 46000 غادي تجي زيرو. ما تحطوش زيرو حطوا شي غير. الموبيليي ماتيريال دو بيرو غادي تجينا 64000 زائد 28500 اللي هي 92500 غادي نقصوا منها 40000 غادي تولي 52500. هي هنايا حطيناها. دونك سالينا l'extrait du tableau des amortissements وسالينا l'exercice 3 كامل.